السلام عليكم. أدعوكم إلى الاشتراك في القناة لمزيد من العطاء. شكرا على دعمكم، ولا تنسوا تفعيل الجرس وذلك بالضغط عليه ليصلكم كل جديد ومفيد من قناتنا. سأقدم لكم اليوم وصفة لنزلات البرد والبلغم والسعال، وهي فعالة ومجربة مني شخصيا. سنحتاج إلى كمية من الزنجبيل، حيث أنه مسكن للآلام وقاتل للبكتيريا، وفوائده كثيرة، حيث إنه يعمل على احترار الجسم مما يساعده على التخلص من البلغم. أيضا الليمون الذي يحتوي على فيتامين سي، وهو جيد جدا لفصل الشتاء، مع عسل النحل الأصلي الحر. وطريقة التحضير تكون بأخذ قطع الزنجبيل وإضافة قطرات من الليمون وملعقة صغيرة من العسل، ثم نضيف عليهم ماء مغلي. يترك الخليط لمدة 5 دقائق ثم يشرب دافئا. جدير بالذكر أنه يمكن إعطاؤه للأطفال وكذلك النساء المرضعات، ونتمنى الشفاء للجميع. أتمنى أن تكون قد استفدت واستمتعت بمشاهدة هذا الفيديو، ولا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد ومفيد من قناتنا. شكرا لكم على المشاهدة، إلى اللقاء. لمشاهدة المزيد اضغط على الصور.